أنا شفت الصحاب بيتغيروا من جيل لجيل، لكن الونس عمره ما بيتغير، فضل موجود بأشكال مختلفة لكن بسيطة في حكايات حقيقية. جيل جدي كان دايما يقول الصاحب الجدع يكون قبلي في الحزن وبعدي في الفرح. صحابه كان اخوات الطريق والظهر ووقت الشيل. الونس كان في التفاصيل، في فنجان قهوة، في سر يتقال ويتدفن، في ظهر ما بيتكسرش لما الوقت يضيق. ما كانش فيه صور، لكن كان فيه حكايات بتعيش أكتر من العمر نفسه. جيل أبويا الونس عنده كان واجب، ما يسيبش حد محتاجه وما يغيبش عن اللي بيحبه. شاف الصحاب سند واللمة امان. ما كانش بيحكي كتير عن نفسه، بس اول ما يفتكر صحابه وعينه بتلمع من غير ما يقول. يحكي عن ظهر اتسند عليه وضحكه خرجت منه بالعافيه وقت الزعل، او مكالمه تليفون ارضي طويله ما يقفلوش السكه فيها غير لما القلب يروق. ما كانش عنده وقت كتير، بس عمره ما اتاخر عن صحاب عمره، وكان دايما يقول لي الدنيا بتتغير بس اللي شالوك زمان لازم تفضل تشيله. اما جيلنا الونس بقى موبايل، واللمه بقت جروب، والضحكه بقت ايموجي، نحكي لبعض فويس نوت مدته دقيقه، وبقينا نعبر عن مشاعرنا بريبلاي على الستوري، وبقينا نفتح الشات القديم علشان نحس ان بقى لسه في حاجه حقيقيه. انا شفت جدي اللي بيصاحب جاره اللي بيشوفه كل يوم، وشفت ابويا بيصاحب اللي بيشاركه اللقمه والمشوار، وشفت جيري بيدور على صاحب يحسه حتى من ورا الشاشه. وفي الاخر لما نفتش وسط الضحك والسكوت والمكالمات الطويله والونس اللي من غير كلام، نكتشف ان اجمل الحكايات الصحوبيه مكتوبه من غير ما تتقال، لانها مستخبيه كده بين السطور.